السلام عليكم سينا، ça va؟ لاباس عليك؟ بخير؟ الله يبارك فيك، عليكم السلام. مرحبا بك في الباربر سفيان المهداوي. استقبلناك اليوم، تنستقبلوا فيه عين النجوم. الله يبارك فيك. سينا، اليوم غادي نسولوك اسئلة ولكن تجاوبينا بصراحه. بصراحة طبعا، مع الصحافة ديما بصراحة. انا كنعرف انت ديما الصراحه، ياك؟ الصراحة راحة. السؤال الاول، شكون هي سينا؟ سينا بنت سينا، سينا بنت عادية، سينا فنانة، سينا مختلفة. واش لقب ولا؟ لا، لقب، ماشي سميتي الحقيقية. ماشي سميتك الحقيقية. مجرد لقب. شنو هو الاسم الحقيقي ديالك؟ وهذاك الشيء شخصي، انا حتى واحد ما يعرفني، داك الشيء privé. نسولك سينا، كيفاش تفرضتي الوجود ديالك وسط بزاف ديال النجوم وفرضتي الوجود ديالك؟ الله يبارك فيك. اول حاجة الثقة بالله، ثاني حاجة الثقة بالنفس، ثالث حاجة رضا الوالدين ورضا العائلة، رابع حاجة تتحفز راسك براسك. تنثق في راسي، تنقرا، تنتعذب، تنحاول رفق السوء نبعد عليهم، تنتجاهد في القراية، في التفكير. علاش فرضت راسي على هاد الناس كلهم، على دولة قد قد الخلا تبارك الله هو المغرب، على قنوات تلفزيه. شنو كتبغي تقصدي للجمهور ديالك فاش تقول لهم انا ملكة الفضاء؟ تنقصد الجمهور انا ملكة الفضاء. الفضاء معناته هو المسرح، هو مساحة كبيرة وعريضة ديال المسرح باللغة العربية الفصحى، والفضاء هو الكون. لأن أنا من تنكون شي بلاد أخرى خارجة من المغرب، ومن تنغيب وتنكون نعيش حياتي الحقيقية ماشي المواقع، لأن ليست هي الواقع. تنقول لهم أنا كنت في الفضاء، يعني الفضاء خاص بيا، الخيال ديالي، الحمق ديالي، الهبال ديالي، جوادي، هذاك الفضاء ديالي. وكيفاش سينا حتى تصالحات من الجمهور مع الجمهور من بعد ما كان كله ضدك؟ اول حاجة انا تخاصمت مع عائلتي، وعائلتي كانوا ضدي. ثاني حاجة الجمهور والشعب كان ضدي. كيفاش الطريقة اللي تصالحت معاهم؟ فاش كنت انا في الغربة، كنت في الغربة، عانيت في الغربة، قريت في الغربة، وليت ندير لايفات عبر السوشيال ميديا، فيسبوك، الانستغرام ولا يوتيوب، وحاولت نتواضع وحاولت نقربهم ليا. هذا هو السبب الرئيسي اللي خلاني انا تصالحت معاهم. وكيفاش تبديتي الشهرة ديالك ومنين كانت؟ فاش من بلاصة تبدا تتعرف سينا؟ من بزاف، تنظن من المهرجان العالمي سينا بموتور سنة 2008 2009 بديت نتعرف مزيان يعني. ولكن كي داروا هذوك كي داروا تعيطوا لك المهرجان تاعك، يعني كان يعني كنتي معروفة في السوشيال ميديا؟ السوشيال ميديا كنت معروفة فيها قليل، بعض الناس اللي هما اوروبيين، اللي هما امريكان، اللي هما الغرب. في اليوتيوب كنت نحط مقاطع صغيرة، ولكن قبل من اليوتيوب كنت انايا قبل ما نبدا هذا العالم اونلاين كنت دخلت المهرجان العالمي للسينما بالموتور، هو اللي خرجوني في الصحافة، في الجرائد، حطوني في المجلات ككاسكادوره. كاسكادوره هي مغامرة، هذيك هي اول مرحلة ديالي باش ندخل الشهرة عالمية ماشي غير في المغرب. والسينما كتقول شي نهارات غادي نرجع للطريق؟ اش بان لك؟ واش انا جالسة دابا معاك ولا جالسة في بلاصة اخرى؟ غادية معاك دابا انا في الطريق في الاجوبة ولا خارجه من الطريق في الاجوبة؟ تيقولوا من الجماعة ديالك انك يعني تيعاتبوك على داكشي اللي ديري، ممكن يقولوا تتعري فيديوهات. اييه، لا هما مغطين ياك، مستورين. واخا دابا اشنو القصد ديالك بتقول لي رجع للطريق؟ شنو القصد ديالك بتقول لي؟ ماشي القصد، يعني تنهضر بحكم الجمهور، يعني الناس اللي تيقولوا. اش تيقولوا؟ والسينما ما غاديش ترجع للطريق وتحيد. اشنو هي ترجع للطريق؟ بلاتي نفهم شنو هو السؤال باش نجاوبك. شنو هي ترجع للطريق؟ ترجع للطريق يعني تحيد يعني تولي تصلي الحجاب، تصلي. يعني قول لي انت ماشي ترجع للطريق، هذيك ماشي ترجع للطريق، انت تولي سنية اخوانيه، تولي مسلمة حقيقية ماشي مسلمة مزيفة. حنا امتى تولي ترجعي بحالك بحال الناس؟ الجمهور تيقول لك امتى ترجع سينا بحالها بحال الناس. على الجمهور وما شادين الطريق، يعني كاين اللي ماشي بزاف. شكون هذا اللي شاد الطريق؟ شكون هذا اللي شاد الطريق؟ بلحيته، والله اللي عالم من وراء الكواليس اشنو تيدير. وكنا سمعنا بلا سينا اعتنقت الديانة المسيحية واليهودية. طبعا الديانات كلهم زوينين، الديانات كلهم مذكورين في القران، تعجبوني كلهم. انا حره نعتنقتها، الجنون نعتنقهم ماشي مشكل، انا حره نعتنق اللي بغيت، يحاسبني غير الله. لا. شي كلمة اخيرة وشنو تبغي تنصحي الشباب؟ ننصح الشباب شي كلمة اخيرة. ما يقلدوش، يعبدوا غير الله، ما يحاولوش يخرجوا عن الطبيعة، يعبدوا الله، وراه كاين لا حول ولا قوة الا بالله الله، ويوحدوا الله، يكونوا مرضيين الوالدين. وثالث حاجة القراية، القراية راه ما يمكنش بغيتيها تنزل لك من السما واجدة وموجودة. لا نجاح بدون تعب، بغيتي تنجح خاصك تعب، بغيتي تاخد خاصك تعطي. واحسن business اللي تنديرو انا في حياتي هو الخير، وما تحاسبش. لا عطيتي ولا ساعدتي ولا ضحيتي من وقتك، اكيد غيجيو ناس من غير لا تحتسبوا اموال لا يوقفوا معك ويساعدوك. هذه هي النصيحة الاخيرة اللي نقولها للشباب. وقلت يجي نهار اللي توقفي من هاد السوشيال ميديا اسينا؟ والله ما كرهت، ما كرهت. الله يجيب الهداية من عند الله. واش ما تلقايش مشاكل فاش تخرجي في الشارع ولا؟ لا لا، الحمد لله، بالعكس حب الجمهور، تصوروا معايا، يضحكوا معايا. ما عنديش انا ال bodyguard، without bodyguard، motherfuck shit، superstar without bodyguard، without security. انا عندي الجنود الخفاء ديال الله والملائكة حاميني، وانا ما غلطتش في شي حد السوشيال ميديا ولا الفنانين. يعني انت تحسي بالناس كاملهم تيحبوك؟ كلهم حبوني من محبة الله، محبة الناس الي، واخا ما فهمونيش في الاول، من بعد تصالحوا معايا. وشنو اللي خلى سينا تقلد شاكيرا بزاف واحد الوقت؟ oui، قلد شاكيرا، وقال شاكيرا اللي تقلدني. انا الشعر الصفر مع جاني كحل بزاف، وكنت بيضة بزاف وبدلت الشعر الصفر، هما اللي بيشبوني. ديك الصحفية بتستفزني، ما خليتهاش تستفزني. انا عارفه القيمة ديالي راسي اش نسوى، وعارفه شكون انا، وعارفه منين جاية، وعارفه بان عائلتي شكون هما. alors ما تجيش تستفزني بوحده نجمه كبيرة اللي تتعرى، تتبقى تلبس slip 24 ساعه، ما عندها لا دين لا مله، ما تتصرفش على عائلة عندهم 15 شخص، وتجي تقولي لي وجاية انا من قح الفقر الحقيقي، المغرب بوابه افريقيا، وتجي تقولي لي شاكيرا تتقلدي شاكيرا ولا شاكيرا احسن منك. تقدر تحسن مني بالماديات، هذاك مجرد رقم. تقدر تحسن مني من الشهره، الشهرة غير الشوهه. واش غادي يكون شي فيديو جديد؟ باذن الله. لا شجعونا les fans والشباب، كي انا تنشجعهم، لا شجعونا وعلاش لا، معكم نتوما، معك سفيان، معك سفيان، وعلاش لا، ان شاء الله. باذن الله. كنبغيو نشكرك. اذاعات. كنبغيو نشكرك سينا على المجيء ديالك. العز. وتحية ليك. شكرا، الله يكبر بك، الله يكبر بك. stop.